السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحه لاباس؟ اموركم هانيه كما العاده؟ الحمد لله الحمد لله البنات. اليوم البنات كما وعدتكم قلت لكم باش ندخلوا في الوصفه ديريكت. كما وعدتكم البنات قلت لكم تبييض الاسنان. عندنا اسمه تبييض الاسنان. ايوب راه تنصور. قلت لكم البنات كما وعدتكم البنات. قلنا عندنا اسمه تاع تبييض الاسنان البنات. واحد المكون البنات وراه معروف. هذا تيرد البنات سنان كي المرجان، تيردهم بيضين بدون لا. المهم في محلك غادي ديري غادي تستعملي في محلك. ضرونجاوني الدراري كاين قدامي البنات، ضرونجاوني الدراري قاعدين. يلا خلوني نصور البنات. يلا خلو الله يستر. سمحوا لي البنات. يلا خلونا نصور. كيف قلت لكم البنات ضرونجاوني الدراري. سربيتهم. يلا البنات، عندنا البنات كيف قلنا بغينا نبيضوا سنيناتنا. عندي لكم مهم. دابا غنعطيكم واحد الوصفه. هذا البنات عندنا الفاخر. عندنا المسواك ماشي الصينيه، مسواك ماشي يا ربي ماشي الشتاء. وعندنا قطيره طالحات. ها انتم البنات، عندنا تيدير درهم باش تناخذو انا. وعندنا الفخر البنات راه موجود في كل بيت. الا كاع كان عندكم هاد اللي في المجمر ديجا داير راه احسن. وعندنا البنات وعندنا الحامض، وعندنا بيكربونات 60 ريال البنات. هادو اللي بغا يديرها غيديرها. اللي ما عندوش البنات يدير صاشيه خميره حمراء، صاشيه حمراء بالخميره حمراء، الخميره الحلوه حمراء. اللي ما عندوش، اللي ما موفرش عنده في الدار، هو راه ما دايرش ما غالي 60 ريال. يلا البنات، عندي البنات الفاخر البنات. بما ندير لان هذا ما طيبش وغيصدعكم. ثلاثه البنات غندير بما ندكو البنات. ما بغيتش نطول لكم الفيديو وانايا تندك في ها انتم البنات. دقيتو البنات على هاد الطريقه، ولكن خلوه شويه يكون شويه حرش، ما يكونش بحال ما عندوش اللي ما عندوش المهراز في المطبخ. المهم اللي ما عندوش المهراز يدير ليه الماكينه. غا هو خلوه شويه يكون شويه داير، يكون شويه حرش شويه، ما يكونش داير بحال الدقيق، يكون حرش شويه. ها هو البنات، ها هو على الطريقه. ها انتم غادي نهز البال شويه، غادي نهز شويه ديال كاين فيه يسخر ليا. يجيب ليا معلقه في كل هنا. انتم البنات نحيد هادي. هانتوما كتشوفوني مزيان. هانتوما البنات غادي ندير الفاخر وغادي ندير ليه، غندير شويه ديال الحامض بهذا الشكل.
عندنا البنات كيف قلت لكم بيكربونات صوديوم. غادي ندير فيه تقريبا واحد شويه، نص معلقه صغيره. انا تنخدم البنات عشوائي. دابا البنات هانتوما بهاد الطريقه، هانتوما غادي نحركو بهذا النيت. هاد البنات انا هادو هو اللي تنستعمل في داري، هو واحد المكون اخر من بعد ثاني. وغادي نقول لكم حتى هذاك تنديروه بحال كماسك. وبالنسبه للبنات، بالنسبه اللي بغى يدير البنات كيف قلت لكم المسواك البنات احسن من الشتاء، لان المسواك تيحك وغتحكي بواحد المهم غتحكي بواحد الطريقه غتحكمي بها تما. لان المسواك الشتاء تطيب بالنسبه اللي غتبقاي تحكي غطيب ديك اللحم. المسواك لا، وانت قاعده تتفرجي وغتحطي المكون ديالك المكونات ديالك وغتبغي تحكي بحال هالشكل. هكا هكا البنات بهذا الشكل. خلوا البنات الفاخر شويه يكون شويه حرش، ما يكونش داير، ما يكونش داير بحال دقيق، ما يكونش مقوق مزيان بحال هكا. طريقه البنات زوينه هذه، ما قال سير دير ونها تلقى حافظين الاسنانيه عبر صدات وتتلقى تحيد البنات تهود البنات الجير، تهود الجير، تحيد الجير من سنان وتهود سميتو. يعني المهم هانتوما البنات ومازال ما حكيتش بزاف البنات، لان انا ما حكيتش بزاف، غير وريتكم، ما حكيتش بزاف. عزيز عليا البنات الفخر باقي ديال والله البنات الا قلت لكم ما غاديش تزوين. والله البنات الا عزيز عليا الفخر بقى ليا واحد شويه في الدرس ديالي من شليت فمي. عزيز عليا ناكل الفخر، خلى عليا من اللحم تاع ولادي، ولا بقى عزيز عليا ناكل الفخر مره. المهم البنات كيف قلت لكم هذه هي الوصفه زوينه بزاف. هانتوما البنات بناتي. وكاينه واحد الوصفه غادي نوريها لكم ان شاء الله ديال تاع لبان الذكر الاسنان. المهم غادي نديرها معكم غزاله هي وزوينه. هادو هما البنات نستعمل مواد طبيعيين لسنيناتي ومع الماكله البنات راه حتى هي عوض اللي كاين اللي تيمشي ديما زعما كاين ديما داخل عند الدكتور حيد الضرس حيد الماك. راه داكشي راه تيجيبو حتى من الماكله ديالنا اللي تناكلو، تنجيبو حتى من الماكله اللي تناكلو في الدات ديالنا، او داك قوه الحلويات وداك قوه سميتو باش ما لقى بنادم ينقص من الحلويات، ينقص منهم اولا السكريات. المهم من الحلويات بدا كاين اللي هما يخلي غير الحاجه اللي هي طبيعيه، وحتى من لي فيتامين اللي كانوا خاصين في الذات.
يلا ها البنات وان شاء الله حتى الوصفه ان شاء الله اخرى جديده باذن الله. ها البنات ها الوصفه ها هي البنات ما فيها حتى شي تكاليف. قلنا الفاخر وشويه ديال الحامض وبيكربونات. الا ما عندكش غادي ديري خميره حمراء. الا ما عندكش هو ضروري زعما يجيبوا بنادم ما غاديش يجيبوه يحطوه في الدار لان تنستعملوه بزاف في التجميل، زوين في التجميل. يلا ها البنات وغادي نقول لكم السلام عليكم حتى الوصفه الجديده ان شاء الله باذن الله، وعندي الجديد ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم البنات، شكرا لكم البنات على التعاليق ديالكم زوينين وعلى التعاليق تاعكم زوينين وعلى وعلى كل شيء. يلا البنات السلام عليكم.